Salam alaikum, dans la série d'exercices, le cours de suivi temporel d'une transformation chimique, la vitesse de réaction, l'exercice 1. Alors, deux groupes d'élèves veulent étudier l'évolution dans le temps de la réaction d'oxydation des ions iodures, I-, par les ions peroxodisulfate, dans deux conditions expérimentales différentes. Cette réaction est lente et pratiquement totale. Et donc, on a la réaction. Alors, ils ont parti à T égale 0 de même mélange, يعني لا الجروب الأول لا الجروب الثاني بداو بنفس le mélange اللي كيتكون من واحد لو فوليوم V1 d'une solution aqueuse d'iodure de potassium. يعني بطبيعة الحال خاصهم ياخذوا واحد لا سوليوشن اللي فيه هاد لي زيون يودور، لأن هنايا عندنا لا رياكسيون دوكسيداسيون دي زيون يودور. يعني خداو هاد لا سوليوشن اللي فيه هاد لي زيون، عطاونا لا كونسونطراسيون ديال هاد لا سوليوشن واحد لو فوليوم V2 d'une solution aqueuse. عاوتاني هاد لا سوليوشن اللي فيه هاد لي زيون بيروكسوديسولفات de concentration C2. alors هنا ما عطاوناش هاد لا concentration ديال هاد la solution. Alors le groupe A suit l'évolution de la réaction chimique à température ambiante de 25 degrés Celsius. Par contre, le groupe B suit l'évolution de la réaction dans un bain-marie dont la température est maintenue à 80 degrés Celsius. يعني هنا فين غادي يكون الاختلاف هاد لي زيكسبيريونس اللي غيديرها الجروب A اللي غيديرها الجروب B غادي تكون في la température. Alors, à l'aide d'un protocole bien approprié, n'est pas décrit ici, les deux groupes ont tracé les deux courbes qui traduisent l'évolution de l'avancement X au cours du temps sur le même graphique. Alors, les deux groupes تمكنوا أنهم يتبعوا هاد l'évolution وقدروا أنهم يعرفوا la variation de X en fonction du temps. يعني كيفاش داروا ما وصفوناش هنايا يعني لي زيتاب اللي تبعوا، المهم أنهم تمكنوا يعرفوا la variation de X en fonction du temps. Or 1. Établir l'équation bilan de la réaction chimique, sachant que les couples mis en jeu, يعني عطاونا les deux couples، بقالنا دابا نكتبوا هاد لا رياكسيون اللي غادي تكون بطبيعة الحال رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. بالنسبة لهاد ليكواسيون راه ديجا شفناها في لي زيكزارسيس اللي خدمت معاكم في الدرس اللي فات. او كنكتبوا لي دو كوبل، غنكتبوا لي دو دومي ايكواسيون دو شاك كوبل. الوغ بالنسبة لو كوبل الاول شكون اللي كيتفاعل سي لي زيون يودور، يعني غنبداو بلو ريدكتور. Alors c'est I-, نديرو deux flèches وهنايا I2. بالنسبة لليليمون يود عندي هنايا 2. alors il faut multiplier par 2. هنا عندي 2 charges négatives، يعني فين عندي ان اكس ديال لي شارج نيجاتيف عندي في هاد لو كوتي هذا، يعني فين غادي نزيد لي شارج نيجاتيف غنزيدهم هنا، يعني غادي نزيد دي زيليكترون لان لي زيليكترون هما اللي عندهم لي شارج نيجاتيف. اذا هنا عندي 2 شارج نيجاتيف، يعني غادي نزيدو 2 زيليكترون. بالنسبه للكوبل الثاني، شكون اللي غادي يتفاعل هاد لي زيون هادو غادي نبداو بهم، يعني لوكسيدون. نكتبوا لو ريدكتور. بالنسبه لليليمون سوفر عندي هنايا 2، دونك غادي نزيد هنايا 2. بالنسبه للوكسيجين سي 8، سي 2 فوا 4 سي 8، هنايا 8. ندوزو دابا لي شارج. الوغ هنايا عندي 2 شارج نيجاتيف وهنايا 4 شارج نيجاتيف، يعني فين ناقصين لي شارج في هاد لو كوتي شحال ناقص 2 شارج نيجاتيف، يعني غادي نزيدو 2 زيليكترون. بالتالي هنا كنشوفوا بان عندي ميم نومبر ديال لي زيليكترون، اذا غادي نجمعوا هاد لي دو دومي ايكواسيون وكنلقاو l'équation bilan de la réaction entre les ions iodures et les ions peroxodisulfate. Alors 2. Identifiez la courbe tracée par le groupe B. Justifiez votre réponse. Je veux d'abord le groupe B. Il y a de la transformation chimique d'est la température de 80 degrés Celsius. بالنسبة le groupe A de 25 degrés Celsius. إذا شو كنلاحظوا بأن TB كبر من TA. وحنا شفنا في الدرس بان كل ما كانت لا تمبيراتور كبيره كل ما كانت لا فيتيس ديال هاد لا ترانسفورماسيون كتكون كبيره، يعني هاد لو سيستيم غادي يوصل دغيا ليطا فينال ديالو. اذا الا رجعنا لهاد لو غراف شنو كنلاحظوا بالنسبه لا كورب 1؟ الوغ هاد لافونسمون كنلاحظوا بان دغيا كيوصل لا فالور ماكسيمال ديالو. يعني فاش كنقولوا لا فالور ماكسيمال هي فاش ما كتبقاش تبدل اكس اون فونكسيون دو طون، يعني كتستابيليزا فواحد لا فالور. اذا هنا دغيا وصل لهاد لا فالور، وبالتالي هاد لا ترانسفورماسيون اللي كيوصفها هاد لا كورب 1 يعني غادي تكون واحد لا ترانسفورماسيون اللي غادي توصل دغيا ليطا فينال ديالها. باغ كونطخ بالنسبه لا كورب بي غادي يمثل واحد لا ترانسفورماسيون يعني اللي غادي تعطل عاد توصل ليطا فينال ديالها. وبالتالي بما ان لا تمبيراتور بي كبر من لا تمبيراتور ا يعني la courbe 1 c'est la courbe tracée par les élèves du groupe B لأن هنا غادي تكون la transformation سريعة
لأن la température راها كبيرة. 3. Préciser l'effet de la température sur le déroulement de la réaction chimique étudiée. Que peut-on dire de la température? Alors هنا شفنا بأن واحد l'augmentation يعني فاش كتزاد la température يعني هاد la transformation كتوصل دغيا l'état final ديالها. يعني شنو نقدروا نقولوا بأن هاد la température كتأثر على la vitesse de la réaction. يعني c'est un facteur cinétique. 4. Dresser le tableau d'avancement descriptif qui décrit l'évolution de la réaction chimique. إذا غادي نرسموا le tableau d'avancement نحطوا فيه هاد l'équation تكون بطبيعة الحال équation équilibrée. أو بالنسبة لl'état initial غادي نحسبوا شحال لا quantité de matière باسكو ما عطاوناش la quantité de matière ديال لي réactifs mais عطاونا des concentrations des volumes. Alors بالنسبة ل I- la quantité de matière عطاونا la concentration c'est C1 ou le volume c'est V1. Alors, la quantité de matière initiale de I- c'est C1 fois V1. وبالنسبة la quantité de matière ديال les ions peroxyde du sulfate, alors c'est C2, c'est la concentration fois le volume V2. وبالنسبة les quantités de matière ديال les produits بطبيعة الحال هي 0, يعني ما كاينينش les produits في l'état initial. بالنسبة l'état intermédiaire يعني هاد لا كونتيتي د ماتيير غادي تنقص منها واحد لا كونتيتي يعني غادي يبدا يتفاعل هاد لو رياكتيف غتنقص منه موان 2 اكس اكس سي لافونسمون. هنا غادي تنقص واحد لا كونتيتي ديال اكس موان اكس. دائما كنخدموا هاد لي كوفيسيون ستوكيومتريك. الوغ هنا غادي تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير ديال اكس وهنا تبان واحد لا كونتيتي د ماتيير دو 2 اكس. اذا في ليطا فينال كنعوضوا هاد اكس باكس ماكس يعني هاد لافونسمون كيكون ماكسيمال. ديتيرميني لافونسمون ماكسيمال. او دابا باش نحسبوا لافونسمون ماكسيمال يعني قبل شنو كنا كنديروا كنحطوا دو زيبوتيز. يعني الا كان هذا هو لو رياكتيف ليميتون راه لا كونتيتي د ماتيير ديالو ليطا فينال ايكال 0 وكنجبدوا شحال اكس ماكس في هاد الحاله. ليبوتيز الثانيه الا كان هذا هو لو رياكتيف ليميتون راه هاد لا كونتيتي ايكال 0 يعني لا كونتيتي في ليطا فينال ونحسبوا في شحال اكس ماكس ونقارنوا ما بين هاد لي دو فالور وكناخذوا لا فالور لا بلو بوتيت. مي هنايا ما يمكنناش نديروا هاد الطريقه. علاش؟ لان ما عطيناش هاد لا كونسونطراسيون سي 2 يعني الا بغينا نحسبوا في هاد الحاله اكس ماكس ما يمكنناش. اذا شنو غادي نديروا؟ غادي نعتمدوا دابا على هاد لو غراف اللي عطاونا. دابا كنلاحظوا بان هاد لي دو كورب ما كيتعداوش واحد لا فالور اللي كتمثل لافونسمون ماكسيمال. يعني هاد لافونسمون ما كيبقاش يتغير اون فونكسيون دو طون اللي كيبقى عنده واحد لا فالور اللي هي كونستانت اللي كتمثل لا فالور ماكسيمال ديال هاد لافونسمون. يعني بالنسبه لي دو اكسبيريونس لا اللي دارها الجروب ا لا اللي دارها الجروب بي لان لا تمبيراتور اللي مختلفه. اذا لا تمبيراتور راه كتاثر غير على لا فيتاس يعني واحد لا ترانسفورماسيون غادي توصل دغيا ليطا فينال ديالها واحد لا ترانسفورماسيون غادي تعطل. مي لا تمبيراتور ما كتاثرش على لي كونتيتي د ماتيير اللي غادي يكونوا في هاد لو ميليو رياكسيونيل في لا فان دو لا رياكسيون. وبالتالي الا جينا هنايا شحال غادي نلقاو اكس ماكس؟ alors x max est égal 1 alors c'est la valeur 1 fois 10 à la puissance. إذا هنا راه عطينا x fois 10 à la puissance moins 2 mol. alors fois 10 à la puissance moins 2 mol. Alors 6. Montrer que les ions peroxyde du sulfate est le réactif limitant et déduire la valeur de la concentration C2. alors باش نبينوا بان هذا هو لو رياكتيف ليميتون غادي نجيو نحسبوا هنايا هاد x max. alors الا لقينا هاد x max هي هاد لا فالور هادي اذا راه ماشي هو هذا لو رياكتيف ليميتون راه اي موان. الا لقينا بان هاد x max كبر من هاد لا فالور الوغ راه هذا هو لو رياكتيف ليميتون يعني هاد x max هنايا راه هي اللي كتساوي 1 fois 10 à la puissance moins 2 مول. اذا غادي نحسبوا في هاد الحاله يعني الا كان هاد اي موان هو لو رياكتيف ليميتون راه لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال ايكال 0 لا كونتيتي د ماتيير هي هادي غادي نحسبوا x max في هاد الحاله غنلقاو سي 1,25 fois 10 à la puissance moins 2. اذا هاد لا فالور كبر من لا فالور اللي لقينا غرافيكومون وبالتالي اي موان ماشي هو لو رياكتيف ليميتون. اذا شكون اللي غادي يكون لو رياكتيف ليميتون؟ هو هذا. اذا دابا طلبوا منا اننا نحسبوا هاد لا كونسونطراسيون سي 2. اذا بما ان هذا هو لو رياكتيف ليميتون يعني لا كونتيتي د ماتيير في ليطا فينال est égal 0 يعني لا كونتيتي د ماتيير ديالو في ليطا فينال هي C2 fois V2 moins X max est égal 0.
اذا دابا غادي نحسبوا شحال هي سي 2. بما ان راه عندنا هاد اكس ماكس راه هي هاد لا فالور هادي، غادي نجبدوا شحال هي سي 2. الوغ سي 2 سي اكس ماكس divisé par V2. Alors, بالنسبة ل X max, نديرو l'application numérique. X max c'est 1 fois 10 à la puissance moins 2 mol. بالنسبة le volume, c'est 50 millilitres. غادي نحولوها لتر نضربوها في 10 à la puissance moins 3. Alors, غادي نلقاو C2 c'est 0,2 mol par litre. 7. Déterminer la composition de chaque système après un quart d'heure du départ de la réaction. يعني هنا طلبوا منا اننا نعرفوا مناش كيتكون داك لو ميليو رياكسيونيل من بعد ما دازت 4 ساعات. هنا غادي نرجعوا لهاد لو طابلو دافونسمون وغادي نمشيو بالضبط ليطا انترميديير، يعني في واحد لانستون تي. اذا هنا لانستون تي يعني من بعد ما دازت 4 ساعات. الا قديت نعرف شحال لافونسمون اكس من بعد ما دازت 4 ساعات، راه غادي نعرف لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد لي زيسبيس شيميك في هاد لانستون هادي. اذا منين غادي نجبد انا هاد لافونسمون اكس، غادي نرجعوا لو غراف اللي عطاونا اللي كيعطينا لا فالور دو اكس كل لحظه. اذا من بعد ما دازت 4 ساعات، 4 ساعات هي 15 مينوت. الوغ غادي نشوفوا هنايا فين جات 15 مينوت. الوغ هي ما بين 10 مينوت و 20 مينوت. هنا كاين 15 مينوت. غنشوفوا شحال هاد لافونسمون اكس في هاد الحاله. اذا هي هاد لا فالور هادي. وباش نعرفوا هاد لا فالور شحال، خاصنا نعرفوا كل ديفيزيون شحال فيها من مول. اذا شنو عطينا هنايا؟ عطينا هنايا 1 وهنا 0. اذا باش نعرفوا كل ديفيزيون شحال فيها من مول، كناخذوا هاد لي دو ديفيزيون اللي باينين 1 و 0، غديروا 1 موان 0 وتقسموا على لو نومبر ديال لي ديفيزيون اللي بيناتهم. الا حسبتوا لو نومبر ديال لي ديفيزيون غادي تلقاو 20. اذا غادي تلقاو سي 1 ديفيزي بار 20 اللي هي 0,05. يعني كل ديفيزيون صغيره راه كتمثل 0,05 فوا 10 على بيسونس موان 2 مول. اذا غادي نجيو دابا لهنا غنشوفوا شحال كاينه من ديفيزيون. غادي تلقاو 16، غضربوا 16 في 0,05 باش تعطيكم شحال هاد لا فالور هادي، وبالتالي غادي تعطيكم سي 0,8 مول. من بعد ما عرفنا دابا لافونسمون اكس في لانستون تي تيغال 15 مينوت بالنسبه لشاك كورب، نقدروا دابا نعرفوا لا كومبوزيسيون دو شاك سيستيم. اذا غنعوضوا هاد اكس بلا فالور ديالها. اذا بالنسبه لا كورب 1 ولا لو سيستيم 1 مناش كيتكون في هاد اللحظه هادي، اذا غادي نعوضوا هاد اكس بهاد لا فالور هادي هادو كاملين وغنلقاو شحال لا كومبوزيسيون. يعني بالنسبه لا كونتيتي د ماتيير ديال اي موان اللي بقات في هاد لو سيستيم هي 9 fois 10 à la puissance moins 3 mol. إلا خدينا في لو سيستيم بي شحال لا كونتيتي د ماتيير اللي بقات سي 1,7 fois 10 à la puissance moins 2 mol. اذا الا قارنا ما بين هاد لي دو فالور، الوغ هادي غير كاضافه غير باش تعرفوا شنو كيوقع في لا ترانسفورماسيون، ما تبقاوش غير تكتبوا وانتم ما عارفينش كل حاجه شنو كتعني. يعني شنو كتعني هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال اي موا هادي اللي بقات، يعني في هاد لانستون هادي شحال بقى في لو ميليو رياكسيونيل ديال اي موا، بقات هاد لا كونتيتي هادي. يعني الا بقات واحد لا كونتيتي صغيره من هادي، يعني لا كونتيتي اللي تستهلكات هنا راه كبر. علاش؟ بطبيعه الحال لان لا طومبيراتور كثر. الا كانت لا طومبيراتور كبيره قلنا لا فيتيس دو لا رياكسيون كتكون كبيره، وبالتالي يعني كدوز كيتستهلكوا بالزربه هاد لي رياكتيف باش يعطيونا لي برودوي. داكشي علاش لقينا هاد لا فالور هادي صغر من هنا. حتى لا فالور ديال يعني لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لي زيون راه خاصنا نلقاوها صغر من هاد لا كونتيتي د ماتيير اللي غنلقاوها هنايا، لان في هاد تي تيغال 15 مينوت راه غادي تكون تستهلكات واحد لا كونتيتي كبيره ديال هاد لي زيون هادو، وبقات غير واحد لا كونتيتي اللي هي صغيره. العكس بالنسبه لي برودوي، يعني فاش دازت هاد 15 مينوت راه خاصنا نلقاو لي برودوي، يعني اللي تكونوا لي برودوي هما النواتج، يعني اللي تكونوا في هذا لو سيستيم هذا خصنا نلقاوه كبر من هنا، لان هنايا لا طومبيراتور كبيره، يعني غادي تكونوا دغيا هاد لي برودوي في واحد الوقت اللي هو صغير. داكشي علاش غادي نلقاو هاد لي كونتيتي د ماتيير هنايا كبر من هنا. اذا ما نساوش بان هاد لو ميليو لا رياكسيونيل راه كاين فيه لي زيون سبيكتاتور، يعني هادو راه واخا ما شاركوش
في هاد لا رياكسيون مي راه كاينين في هاد لو ميليو. اذا حتى هما خاصنا نحسبوا لي كونتيتي د ماتيير ديالهم. اذا باش نحسبوا لا كونتيتي د ماتيير ديال K+، الوغ هي C1 عطينا لا كونسونطراسيون. الوغ لا كونتيتي د ماتيير ديال K+, نورمالمون هي la concentration effective de K+ fois le volume. Mais la concentration effective de K+, هي la concentration molaire. إذا كنحسبوا وبالنسبة لا كونتيتي د ماتيير ديال Na+، alors هنا ما خصناش نساو هاد دو، يعني la concentration effective de Na+ هي 2 fois C2. راه شفنا هادشي فاش قرينا لي كونسونطراسيون effective des ions في لي سوليسيون الكتروليتيك. إذا كنضربو هنايا في 2 وكنحسبو كنلقاو شحال لا كونتيتي د ماتيير ديال Na+. يعني هاد لي زيون سبيكتاتور ما كتبدلش لا كونتيتي د ماتيير ديالهم، يعني غادي تبقى هي لا كونتيتي د ماتيير في ليطا انيسيال ونفس لا كونتيتي غادي تبقى حتى في ليطا فينال. 8. Déterminer la vitesse volumique de la réaction chimique dans chaque condition à la même date t est égal 5 minutes. Que peut-on conclure? Alors باش نحسبوا la vitesse volumique de réaction كنكتبوا بعدا l'expression ديالها c'est la dérivée de l'avancement par rapport au temps divisé par le volume de la solution, يعني le volume total. إذن هنا عندنا deux solutions V1 et deux volumes V1 et V2، يعني غادي نجمعوا هاد لي دو فوليوم غتعطينا 100 مليلتر اللي غادي نحولوها للتر. شنو كيبقى لنا هنا؟ اننا نحسبوا هاد لا ديريفي اللي كتمثل لنا لو كويفيسيون ديريكتور ديال لا كورب في هاد لانستون هادي. اذا لانستون تي ايغال 5 مينوت راه عطينا لا طونجونط راسمينها لنا. اذا غادي نحددوا لو كويفيسيون ديريكتور ديالها، غادي ناخذوا 2 بوين، يعني سي لا فارياسيون دلتا اكس ديفيزي بار دلتا تي. اذا غادي ناخذوا 2 بوين A et B. Par exemple ناخذوا هاد البوين هادي B، ناخذوا هاد البوين هادي مثلا بوين، ونشوفوا شحال لي كوردوني ديالهم. ماشي ضروري تاخذوا هاد لي دو بوين، خذوا لي بوين اللي بغيتو، مي ردوا البال لي بوين من هاد لا طونجونط ماشي من هاد لا كوب. اذا مثلا B الا حسبنا غادي نلقاو بالنسبه ل X سي 0.6. اذا دائما نحسبوا شحال من ديفيزيون وضربوها في 0.05. إذا هنا غادي نلقاو سي 0.6 وبالنسبة لو طون سي 20. بالنسبة للبوان الثانية أ، إذا هنا غادي نلقاو سي 0.4 وبالنسبة لو طون هنايا يعني النص ديال هادي سي 12.5. كنحسبو كنلقاو سي 2.67 fois 10 à la puissance moins 4 مول المينوت موان 1. إذا حسبنا هاد لابارتي هادي، بقى لنا باش نحسبو دابا لا فيتيس فوليميك à l'instant t est égal 15 minutes est égal هاد لا فالور هادي اللي هي 2.67 fois 10 à la puissance moins 4 divisé par le volume total ديال la solution هي 100 fois 10 à la puissance moins 3. إذا غادي نلقاو سي 2.67 fois 10 à la puissance moins 3. إذا l'unité هي مول في المينوت موان 1. دابا قسمنا على لو فوليوم اللي بالليتر، يعني في الليتر موان 1. وميم شوز بالنسبه لا ترانسفورماسيون اللي دارها الجروب بي، يعني اللي مثلناها بهاد لا كورب ا. غادي نحسبوا هاد لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا طونجونط اللي راسمينها لنا في هاد لانستون تي تيغال 5 مينوت. ناخذوا 2 بوين، يعني لا فارياسيون دلتا اكس سور دلتا تي غادي نحسبوها. مثلا خديت انا هاد البوين هادي وهاد البوين هادي هما اللي جاوني ساهلين، غادي نحسبوا غادي نلقاو هاد لو كوفيسيون ديريكتور، يعني غادي نحسبوا لا بارتي ديال دي اكس سور دي تي وغادي نقسموها على لو فوليوم وغنلقاو شحال لا فيتيس فوليميك دو لا رياكسيون. وما نساوش لونيتي. ولا قارنا ما بين هاد لي دو فالور كنلقاو بان لا فيتيس هنايا يعني بالنسبه لا ترانسفورماسيون اللي دارها لو جروب بي كبيره من لا فيتيس هنا بطبيعه الحال لان لا تمبيراتور كبيره. اذا بالنسبه لا كونكلوزيون يعني لا رياكسيون سو ديرول بلو فيت si la température est plus élevée. En 9, définir le temps de demi-réaction. On a la définition في le cours. On a c'est la durée nécessaire au bout de laquelle l'avancement atteint la moitié de sa valeur finale. Et dans la valeur finale, il y a la valeur maximale parce que quand on a des réactions totales, x في هذه الحالة كتكون c'est x max divisé par 2. في هذا l'instant هادي يعني في هذا le temps de demi-réaction. Puis déterminer sa valeur dans chaque expérience. إذا باش نحددوا لا فالور ديالو غادي نرجعوا عاوتاني لي كورب اللي عطاونا. إذا بالنسبة ل x max راه لقيناها هي 1 fois 10 à la puissance moins 2 مول.
اذا غادي ناخذ النص ديالها يعني 1 نقسموها على 2 هي 0.5 كنشوفوا فين جات 0.5 الوغ هنايا بالتالي هنايا اكس ماكس ديفيزي بار 2 نرسموا هاد لا دروات يعني لانترسيكسيون ديالها مع هاد لا كورب ونديروا هي هاد البوين هادي نديروا لها لا بروجيكسيون باش نلقاو لو طون اذا غادي نلقاو سي 5 مينوت الوغ تي 1 دومي سي 5 مينوت بالنسبه للاكسبيريونس اللي دارها لو جروب بي. وبالنسبه للاكسبيريونس اللي دارها الجروب ا يعني كنشوفوا عاوتاني هاد لا دروات فين كيتقاطع مع هاد لا كورب ونديروا لا بروجيكسيون غنلقاو سي 20 يعني لو طون دو دومي رياكسيون سي 20 مينوت. اذا شنو كنلاحظوا هنا بان هاد لا تمبيراتور كتاثر حتى على هاد لو طون دو دومي رياكسيون. كل ما كانت لا تمبيراتور كبيره كل ما كان هاد لو طون دو دومي رياكسيون صغير. حاولوا تعاودوا هاد التمرين ونتلاقاو في الفيديو الجاي باش نشوفوا تكنيك اخرى يعني نديروا لو سويفي بار ميزور دو بريسيون ولا دو كوندكتونس.